Bonjour les amis, aujourd'hui عندنا واحد لا غوسيت اللي زوينه غتعجب كاع الناس. اون تارت بوار امونت، يعني لا تارت ديال بوعويد واللوز. نورمالمون هاد لا تارت كتحتاج لا بات بريزي، ولا بات بريزي غنبداو بها هي الاولى. يعني هادوك المقادير ديال لا بات بريزي غنديرها اون غوسيت كلاسيك، يعني لا فغي بات بريزي. بالنسبه لاباط بريزي كنحتاجو 250 غرام ديال الدقيق الممتاز كما كيقولوا، يعني الدقيق يكون زوين. وكنحتاجو الزبده 125 غرام. كما شفتوا انا ذوبتها شويه، نورمالمون بغيتو تخرجوها من الثلاجه من الاحسن انها تكون على درجه الحراره، يعني درجه حراره المطبخ. وكذلك عندنا اصفر البيض، يعني جون دوف هو اللي غادي نديرو به فقط. كنحتاجو 5 سنتيلتر ديال الماء، 5 سنتيلتر وكذلك نحتاجو سل، الملح اللي غادي يعطي داك لو غو سكري سالي. واي بات بغينا نديروها ديال يعني لا بات بريزي، سواء نستعملوها في الكيش سواء نستعملوها في لي طاغ، ضروري اننا نديرو شويه د الملح، يعني داك لو غو سكري سالي ضروري خصو يكون. غندوزو على بركه الله، غادي نبداو باش نديرو لا بات بريزي ديالنا. غادي نبداو بالطحين هو الاول، يعني 250 غرام ديال الطحين هو الاولاني. وغادي كذلك نديرو الزبده، يعني غنديرو لها بحال الحرشه كما كنديرو حنايا، نكبو كاع داك الزبده فيها وغادي ندلكوها بيدينا، يعني غنبقاو نديرو لها هكا بحال اللي كنديرو غريبه، يعني كنقولوا لها حنايا البهله يعني كنبداو نستمروا بهذه الطريقه. يعني هذه هي الطريقه ديال لا بات بريزي كلاسيك. اوكي، دونك غنبقاو نديرو لها بحال هكا. الا شفتوا راها يعني ترملات، هذا هو يعني لو مون اللي تنقلب عليه. فوالا، وكنستمروا بهذه الطريقه حتى كنرملوها كلها. المهم كيف ما شفتوا ها هي دي انا خلطتها، غادي نبقى نجمع بشويه بشويه شويه بشويه حتى كنحصل على اون بات. كما شفتوا معايا راه بدات كتشد في راسها مزيان. المهم كنعجنوها دابا عاد كيولي الدلك، يعني قبيلات غير كنفركو شويه، دابا تنجمعوه حنا كنصاوبو حنا كنميلونجيو ميلونج او ميم طون كنجمعوا لا بات ديالنا. كما شفتوا لا تيكستور ديالها بلات كتولي قاصحه شويه او ميم طون، يعني كيف ما كتشوفوها ساهله في الخدمه ديالها، يعني بدات كتشد هذا ديالها. انا غادي نكمل بهذه الطريقه حتى تولي هي لاباط ديالي مجموعه. غادي نديرها في بابي سلوفان وغادي نديرها في الفريجيدور، يعني في الثلاجه العاديه، واحد ساعه المكانه على الاقل، يعني خصها ساعه باش نستعملوها من بعد. وغادي نرجع معكم باش نديرو لي بواغ، يعني بوعويد كيفاش نطيبوه ان شاء الله. فوالا ليتاب الثانيه كنحتاجو لا فارس ديال لا طارت ديالنا. يعني بالنسبه لا فارس كنحتاجو بوعويد، يعني لي بواغ 4 الحبات. انا استعملت 4 فقط باسكو انا جيم با ترو سوي با ترو يعني فروي، الوغ كو جو بريفير لا طارت تكون اموندين، يعني بزاف ديال لي زاموند. دونك كنحتاجو لي زاموند، كنحتاجو 100 غرام ديال لي زاموند. بالنسبه ليا حنايا راه كاين كتر، ولكن انا غنستعمل فقط 100 غرام 100 غرام. غادي نحتاج 100 غرام كذلك ديال السكر سمول، يعني ديال السكر سنيده، ولكن هنا كاين كتر كذلك. علاش كثرت؟ حيت غادي نعسل به بوعويد ديالي البواغ. و100 غرام كذلك ديال الزبده. هاد الزبده غنخليوها حتى ترطب، يعني حتى ترجع رطيبه على درجه حراره المطبخ، يعني خصها تكون بور بوماد تري بوماد. وكنحتاجو 2 ديال البيضات اللي غنحتاجوهم بجوج بهم، يعني صفر والبيض يعني كامله بيضه كامله. بالنسبه للزيين كنحتاجو اللوز افيلي اللي هو فاكولتاتيف، يعني ماشي بالضروره ان ديروا اللوز افيلي، تقدروا ديروا جوست يعني الكونفيتور. ندوزو دابا باش نعسلو لي بواغ ديالنا. فوالا بوعويد كيف ما شفتوا، يعني لي بواغ ديالنا شديتهم قطعتهم على جوج، حيت لهم لي نوايو ديالهم بحال هكا.
خليتهم فوق المقله يتكهضوا مع شويه ديال الزبده والسنيده، يعني لو سكر سمول، يعني سكر اون بودر، و كنخليهم كيتكرملوا مزيان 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 بلوتو كيتكاراميليزاو، يعني بور كاراميليزي لي بواغ ديالنا خليهم هكا واحد تقريبا 10 دقائق باش ياخذوا لا كولور. اي ابري غادي نمشيو باش نديرو لا بات دامون ديالنا اللي هي لاموندين. الريحه طالعه ما نقولكمش شحال زوينه. فوالا نبداو على بركه الله ليطاب الثالثه واللي هي يعني لا بات داموند. هذيك الزبده غادي نديروها هنايا، غنبداو بها مع السكر 100 غرام ديال السكر. يعني انا راه خليتها حتى دابت على خاطرها شويه راه بارده. بالنسبه للسكر استعملت شويه في البواغ باش عسلتهم، بقى لي هادشي الزايد، يعني عندي نص كاس كيسوى تقريبا 100 غرام. سي بون جو بونس بركه هو هذا 100 غرام. يعني كنبقاو نخدموا زبده وسكر بزاف حتى تولينا اون بوماد. معايا ولات اون كريموز هاد لا تيكستور ديالها كريموز. هذه الزبده والسكر. دابا غادي نزيدو يعني لي زو ديالنا. البيض يعني شويه سي تري لون ا ميلونج، سي ان بتي بو كومبليكي، شويه صعيب، يعني خاصك شويه د الوقت باش انك تميلونجيه مع هاد الزبده والبيض. يعني نبداو نديرو بيضه بيضه، يعني غنبداو بالبيضه الاولى وعاد نزيدو البيضه الثانيه. ما نديروش كلشي دان كو باسكو ابري الا درنا كلشي يعني في دقه واحده التكستور ديال لا كريم ديال يعني هاد لو ميلونج ديالنا ديال لا با داموند ملي غنزيدو لاموند ما هاديش يجي متماسك، يعني هادي يجي شويه يعني سي اون تكنيك هادي سي تو. ابري فوالا ولكن الاحسن انكم ديروا بحال هكا. المهم انا غادي نستمر بالتخليط، يعني نخلط. غادي نزيد البيض الثانيه ومن بعد غادي نزيدو المقادير الاخرى. المهم كنزيد البيضه الثانيه طربوه مزيان، وغادي نضيف واحد يعني الكو ديال لا غون دو فاني، ولكن اللي ما كانش عنده الفاني سي با غراف، يعني سي فاكولتاتيف. نزيدو الثانيه كذلك باش يعطي لو غو زوين. سي بون ما كاينش راه ما كاين حتى شي مشكل يعني غير باش يحيد ليا داك الزفريه ديال البيض، يعني داك لو غو اللي تيكون فار ديال لي زو كيحيدهم باش نديرو لي زاموند ما يجيش لو غو خايب. سي تو. دابا غادي نزيد عليه هاد لي زاموند اللي حنايا هرمشناهم، او يعني من الاحسن يكونوا مطحونين مزيان. انا هنايا راه طحنوا ليا شويه، يعني شويه ما بيهمش. غادي ندير نص ديال هاد لا كونتيتي. نساليت لا فارس ديالي غادي ندوز باش نمونطيها، باش نديرها في لاباط اللي ديجا وجدت ليا لاباط بريزي، وكذلك نقطع لي بواغ باش نديرو الشكل النهائي ديال لا تارت ديالنا. المهم لا تارت ديالي لاباط اللي درت انا في الثلاجه كيما شفتوا هذه وجدت لي، يعني خليتها ترتاح من بعد ساعه ديال ما كانت تقريبا. الا كانت عندكم يعني الوقت خليوها من الاحسن. درتها بهذه الطريقه هذه، هي راه شويه صعيبه في الخدمه. درتها في هذه اللاطه، انا ما توفر لياش اللاطه ديال يعني ديال سبيسيال ديال لي تارت بوم ولا لي تارت اون جينيرال، دونك درتها في هذه ماشي مشكل سي با غراف. دابا غادي ندير الخليط اللي وجدت ديال لي زاموند، يعني معاكم جاني بحال هذا الشكل لا تكستور ديالو، وغادي نكبوها في يعني اون ميلونج، نديرو هذا لو ميلونج في اللاطه ديالنا. زانكيتي با تقولوا راه شويه ترو ليكيد ولا شي حاجه. المهم هي هذه. وبالنسبه لا ديكوراسيون ديال لي بواغ ديالنا، درت انا لي بواغ بهذه الطريقه هذه، يعني بهذه الطريقه اللي كنتو كتشوفوا. نوريكم بحال هكا، يعني كنديروا لها بحال هكا تنحطوها حتى نابورت هنايا. فوالا كتهبط وغادي تجي زوينه.
بون بالنسبه للتقطيع راه ساهله، غادي نقطعوها صغير ورقيق. يعني كنحتاجوا واحد الموس اللي يكون ماضي بحال هاد الطريقه هذه. فوالا حتى بالطريقه فوالا. نعاود لكم واحده اخرى. يعني هنا في القالب ما تقيسوش باش يبقى شاد، يعني بحال الفريزر ملي تديروا لا ديكوراسيون ديالكم شتي راه طايبه لا بحال هكا كتجي غزاله بحالكم. فوالا ديرها بحال هكا. انا غنستمر بهذه الطريقه وغادي ندير كلشي في اللاطه، يعني لي بواغ اللي بقاو لي. من بعد غندخلها للفران على درجه 180، يعني مينيموم 35 دقيقه باش طيب. الشكل ديالنا النهائي ديال لا تارت باغ اموند راه توجد. دابا غادي ندوزو باش نديرو الدغيساج يعني النهائي اولا اللمسه النهائيه ديال دو شيف. يعني غادي نديرو ناباج او يعني الكونفيتور، نابورت كيل كونفيتور، يعني نتوما اللي عندكم في الدار متوفر، او كنديرو العسل يعني غير باش يعطيها داك لا بريونس من الفوق، باش يعطيها واحد اللمسه زوينه. او ميم طون حنا غادي انا بعدا غادي ندير اللوز مهرمش. سي بور سا فضلت اني ندير شي حاجه باش يلصق عليه فوالا، باش تكرملها ليا مزيان. ولكن بغيتو يعني تحتفظوا هي بالشكل ديالو من تيكون فيه هذاك لي بواغ كيتلقوا كراميليزي وتيكون واحد الوجه ديال زويون محمر مزيان. بغيتو ديروا اللوز من الفوق من الاحسن. درت لها لا كونفيتور كلها يعني باش تعطيها داك اللمسه اللمعان من الفوق. ودابا غادي ندير اللوز مهرمش ديالي بلوتو ايفيلي، يعني اللوز ايفيلي اللي انايا حمرته شويه باش يجي زوين. دابا هاد لا طارت غتكون يعني درت فيها اللوز باش نبين بان راه اللوز فيها من الداخل. صافي كتبقى بهذا الشكل هذا. كنتمنى ان تكون نالت الاعجاب ديالكم. شكرا على حسن المتابعه، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جاي.